بسم الله الرحمن الرحيم ما
تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا والتين والزيتون وطور سينين وهذا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في لقد خلقنا الإنسان في
فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله